سلام سلام حبيباتي، سلام لأحلى مشتركين وأحلى مشتركات. إن شاء الله يا ربي تكونوا بخير ومهنيين نتوما تشوفوا في هاد la vidéo. Donc vidéo اليوم هي la deuxième partie تاع المشتريات، mais cette fois-ci ماشي الحوايج، non، c'est ال cosmétique. Donc tout de suite بلا ما نطولو راح نبدا نوريلكم وحده وحده les prix تاعهم. ما راحش نقول لكم الا ملاح ولا ماشي ملاح parce que مازال vraiment ما عطيت لهمش الوقت الكافي للتجربه. Alors نبداو بال premier article. البنات، شريت هاد la crème تاع Diadermine. Donc هادي مكتوب anti-rides double action jour. هادي c'est une crème anti-âge، alors مليحة للتجاعيد ومليحه للترطيب تاع البشره. Donc شريتها من عند احمد Cosmétique، ال prix تاعها يدير 120 الف فقط. البنات كي تحبوا تشريوها، انا ما حش نعطيكم دوكا رايي parce que بسم الله بديت نجربها، يعني au moins نعطيها ديك 20 jours، شهر، باش نقدروا نحكموا على un produit. فقط كي تروحوا تشروها البنات، شوفوا هنايا، استناو نكبر لكم تشوفوا ال zoom، هنايا مكتوب âge recommandé، يعني على حسب العمر تاعكم اللي تشريو les crèmes. لازم تنتبهوا من 20 حتى اكثر من 60 سنة هاد la crème. Par exemple انا راني في الثلاثينات، ما نقدرش نشري وحده تبدا من 40، فهمتوني؟ Donc الا كان شوفي نتيا اقل من السن تاعك ولا سوا سوا مع السن تاعك، لازم يكون مكتوب بالكحل هنايا. Après عندكم شوفوا 20، 30، 40، 50 حتى 60 سنه، يعني انتبهوا لهاد le détail. هذا c'est un produit français و les prix تاع احمد Cosmétique راهو جاي في فرجلو. البنات نحاول نحوس على la page تاعو فيسبوك، نخليها لكم في صندوق الوصف. Les prix تاعو par rapport d'autres boutiques ناقصين، يعني تصيبوا une différence تاع 20000، 30000 في ال produit normal. Alors هذا c'était ال premier. شريت تاني toujours le sérum تاع الشعر، هذاك هو الفتوني، نخدم غير به، يعجبني بزاف Andrea Dotti. تاني كاين هاد la crème hydratante هادية، لا تشفاو كي بديت في les débuts تاوعي كامل قلت لكم السواره كانوا يبيعوها وجابوها يبيعوها هكذا يطقطقوا في البيبان et tout. كانت القرعة برك جاية بالطول، انا كي هاربه وين. Donc هادي البنات بزاف هايلة، c'est une مكتوب crème vaseline، هي ماشي فازلين، ما تحسبوهاش مزيته ولا. استناو نحلها لكم باش تشوفوا. Donc شوفوا la texture تاعها جاية شغل كريم، شوفوا ريحتها بزاف شابه. تعرف شنو شابه؟ شتو شغل bébé كي ديروا له هذيك نيفيا ولا ميكسا ولا، ريحه بزاف شابه وتابسوربيها تمتم la peau تاعكم، يعني ما تخلي لكمش la peau مزيته ولا، au contraire، وتمد تمد يعني hydratation بزاف شابه، يعني يديك يرطابو وريحتها هايلة تانيت. Le prix دير 25000. هاي ليك الباطا كيفاش عامله، تقدروا تصيبوهم قرع تانيت. المهم شفاو عليها مكتوب الما crème vaseline مخدومة باللوز، هذه فيها 75 ml. Voilà، ترطيب البشره، تقدروا تستعملوها même pour la peau، par exemple كي تخلصوا ديروا la douche تاعكم ولا ديروا في les jambes، في يديكم. Elle est bonne، يعني هايلة، انا تعجبني هاد la crème بزاف، نصح بها. Bon، le talc، هاد التالك متعدد الاستعمال، que ce soit نستعملوه يعني كتالك عادي pour les pieds، les chaussures حاشاكم، تقدروا ديروه تاني في الوصفات تاعكم، يعني متعدد الاستعمال. هذا شريتو نسحقو. Alors شريت تاني هاد le masque détox، هذا هايل تاع نيفيا، il paraît جديد على حسب واش مكتوب هنا، mais انا اول مرة نشريه، مانيش عارفه الا خرج وانا برك لي هذا وين فقت له. L'essentiel هذا خلصتو 110000، هذا 3 in 1. Donc البنات هذا بزاف هايل، مخدوم si je me rappelle، سنا نعاود نشوف لكم rapidement. Alors black rice، هاوليك اسمه يا ربي، الارز الاسود، green tea، وفيه تاني l'extrait تاع الشاي الاخضر. كما نعرفوا كامل الشاي الاخضر، surtout اللي عندهم حب الشباب ولا les points، les points، les boutons، اللي عندهم beaucoup plus la peau grasse، يعني تسمو عندهم مشاكل تاع الحب ولا حب شباب et tout. Donc الشاي الاخضر معروف الخاصية تاعو فيما يخص الحبوب، plus black rice هذا مليح، كيفاش نقول لكم، يرطب la peau، ينقيها من الشوائب. Les impuretés هادو كامل يخرجوا. بزيادة على ذلك الروز معروف عند les Coréens و les Chinois يبيضها ويشد la peau تاعكم، يعني يعمل على التقليص التجاعيد اللي كاين في la peau. Bien sûr ما حيش تستعملوه comme une crème hydratante، يعني ماشي حاجة تاع كل يوم، mais اللي عندهم بشره عادية الجافه une fois par semaine، اللي عندهم une peau grasse يستعملوه deux fois par semaine. هذا انا عجبني، خدمت به déjà deux fois وهايل، vraiment هايل. شريته قلت لكم 110 000، 110,000 في 150 ml. هاوليك البنات. Bon، كاين تاني هاد le gel douche. اكو والفتو déjà les dernières vidéos اللي ندير لكم، نشري toujours هذا تاع Dermomed familial، يعني كبير فيه 750 ml وريحته بزاف شابه يعني و moussant، يدير رغوه. انا نحب هادو اللي يديروا رغوه، معليش يعجبوني. هذا ال prix تاعو normalement 25,000، يكون 25,000 ولا 30,000، نسيت، سامحوني نسيت بصراحه. Alors شريت تاني هاد la crème تاع Zohra. ما كاش اللي ما هدرش عليها Zohra. هادي عندهم une large gamme، يعني ماشي غير تاع les crèmes de mains. انا شريت هاد ال produit، عجبتني ريحته، la texture تاعو تاني تشابه، و pour le moment راني satisfaite من ال résultat تاعها parce que خدمت بها déjà قول واحد السمانه، عجبتني هايله. ال prix تاعها دير 25,000، يعني ال prix مليح. Alors البنات، هاد les lingettes spécial شريتهم عند ال pharmacien. هادوما كي شريت هادي، شريت Biafine على جال l'épilation et tout. هادي شحال راهي دير؟ اسمع نقول لكم، la Biafine راهي دير 28,000، voilà 28,000، على جال l'épilation et tout. هذا ما كان، sinon à part ça انا ما نستعملهاش لحاجة واحدة اخرى. Donc كي شريت la Biafine لقيت عنده هاد les lingettes alcoolisées. عباكم هاد الكورونا ربي ستريتو مازال الدور. Donc هادي spéciale ماشي ال visage ولا، هادي désinfecter les surfaces، يعني كيما انا في الخدمة نديها معايا، يعني ال bureau et tout، نمس ال clavier، البابك، على بالكم. Même في la voiture مليحة البنات. نسيت وقيلا ال prix تاعها 25,000 ولا 30,000، هاي الدور في هذوك الجوائح. L'essentiel، déodorant تاع Rexona. هادي تاني تهايله تعجبني، خلصتها 40,000، هاي تسبوها 38 40، voilà. هذا تاع Swalis، كنت شريت واحد الوقت واحد تاني vert، mais c'est pas la même chose، يعني هذه وقيله ب l'aloe vera، واحد كان différent. هدايا شريتو 18,000. ما نكذبش عليكم، انا كنت شريت تاع Byphasse عجبني، خلصتو 60,000. هذا par curiosité قلت نجربو نشوفو، علاش لا لا. حنا des fois نحقروا الحاجة كي نشوفو ال prix. Donc هذه spécialement pour la peau sensible، bien sûr en général sensible تسيبوها جافة كيما انا la peau تاعي، ما نشربش بزاف الماء، يعني بصراحة راني نسي نحيا الطبيعة ما تعندونيش. Donc هذا 18,000، راني رايحة نبدا نسيه، مازال ما سيتوش، نرجع لكم الخبر. Alors شريت aussi هدايا TRESemmé مع هذا، هادو ما في زوج ديال البنات تقاموا لي 80,000 وهم كانوا دايرين promotion، شريتهم في Ardis. Donc هذا c'est shampoing وهذا l'après-shampoing. فيه la formule تاع البيوتين réparatrice، يعني كيما ال kératine، protéines et tout، هادي c'est la biotine، il paraît que تريباري شعر et tout. وهذا c'est l'après-shampoing تاعو ب la même formule et tout. Donc نسيهم ونرجع لكم الخبر. Si vous avez remarqué، هذا كبير، يعني la grande bouteille، شوفي فيها 700 ml وهذا 500. En général shampoing اللي نكونسوميوها بزاف كي ديروا زوج رغوات، l'après-shampoing يقعد toujours. Donc في زوج قلت لكم جاني 80,000 بلا promotion، sans promotion je crois تجي plus. Alors شريت les cotons disques، هذه حاجة كيما نقولوا اللي ما استغناوش عليها احنا البنات، surtout démaquillant ولا في les masques et tout. هاد la découverte، انا pour moi découverte parce que باش ما نقولش ما نامنش، mais كنت toujours نقول non non، ما شكيتش ما فيهاش، mais bon un jour سيتهم grâce à ma sœur. Donc هادي دير 18,000 البنات، 18,000 20,000 هكذا تصيبوها. هادي spécialement pour les points noirs تاع النيف، voilà. فيها الله اعلم six bandes، هاي اللي هنايا مكتوب، استناو، ست شرائط. Donc يا البنات صدقوني يكون نيفكم مشمخ، ديروها وخلوها 15 20 minutes تنشف، والله العظيم غير تنحي لكم العجب. العجب، surtout الا كان درتو la vapeur ولا درتو par exemple une serviette chaude باش يتحلوا les pores، ما نهضروش. هذه بزاف بزاف هايله، يعني même قستوها هاد الخطرة parce que les recharges تاع l'appareil هذيك ما ولاوش يصلحوا لي même، donc على هذيك اللي قلت لهم قستوها. هادو عجبوني، الاخرين non. Alors واش كاين تانيت؟ عند ال pharmacien aussi كي قلت لكم شريت هاد les lingettes، شريت تانيت هذا c'est un gel nettoyant spécialement pour les mains، مكتوب antibactérien et tout. قلت لكم كي مازالت الدور هاد الكورونا et tout واحد يخاف، donc هذا شريته pour les mains. واش مازال؟ نروحوا للعفاسي الصغار هادوما. Alors les vernis، على بالكم هاد la marque انا ما كنت سامعه بها، و par hasard يعني في centre commercial تاع باب الزوار لقيتها 12,000 le vernis يدير 12,000، ماشي صغيره. شوفوا القراءه، يعني ça va. نشوف شحال فيه، الا مكتوب فيه 8 milli، كاتبين 8 هنايا. Donc هذا c'est le gris، بزاف بزاف شباب هايل، وهذا c'est le رايح شغل كروفيت. بزاف عجبوني la texture تاعو. كي شفت le prix حقرتهم في الاول، قاعدة نقول قينا مدرحين. Alors les numéros تاعهم يا البنات، كيما هذايا le gris normalement c'est du 26، هاوليك راكو تقراو، هاي ليك 26، وهدايا 02. Voilà، هذا gris وهذا رايح كروفيت. هنايا شريت هاد الايلاينر تاع Note، هذا خلصتو 50,000، black black. وهذا شغل un traceur، donc la couleur تاعو رايحة شغل mauve، la marque Farmasi. هاوليك دوك نسواتشي لكم تشوفوه، شوفوا la couleur. Normalement هي تبان كيما هادي، كيما هنايا، c'est la même couleur. Voilà، شوفوا la couleur، راني نسيت نسواتشي لكم. رايحة dans le mauve bordeaux. Voilà، هذا شريتو 25,000. Alors الحاجة الاخرانية كامل خير، bon كيكش رجعتو، نستناو ندير لكم espace. الحاجة الاخرانية البنات، شريت هاد le masque capillaire، هذا spécialement pour les cheveux، donc c'est la marque Garnier Fructis. هذا تاني شريتو عند احمد Cosmétique، قلت لكم les prix تاعو par rapport لواحد اخرين تصيبوهم raisonnables. هذا ailleurs لقيتو يدير 140,000، انا شريتو 110,000، يعني كاين différence تاع 30,000. وهذا c'est le grand pot الكبير. Donc هذا il est fait bon c'est un masque multi-usage، يعني تستعملوه متعدد الاستعمالات، que ce soit sans rinçage ولا après shampoing ولا démêlant كيما تحبوا. هذا spécialement pour les cheveux secs، اللي شعرها ناشف ولا متقصف et tout. Donc la formule تاعو elle est riche en vitamines، فيه les fruits، فيه وقيلا 90% de fruits، وتانيت فيه macadamia hair food، مخدوم بال macadamia. Donc voilà، هاوليك فيه 380 ml، c'est un produit français Garnier معروفين. والبنات مكتوب هنا c'est un masque lissant et tout et tout، انا شكرهولي بزاف. Ce qui est important هنا que sans silicone، يعني ما فيهش مادة سيليكون. كما نعرفوا silicone parabène هما اللي يفسدوا لنا la peau تاعنا ولا شعرنا. Donc voilà، انا هذا جربته خطره واحدة وما نكذبش عليكم، مرة واحدة عجبني يعني ال résultat، يعني sans brushing، sans ما ندير fer plat، rien du tout، شعري حسيته خفيف سبحان الله العظيم. استعمال واحد، يعني imagine لو كان تخدموا به plusieurs fois. Donc voilà، هادو كانوا les achats تاوعي. شوفوا bon كيفاش رجع. نسيت ما وريت لكمش. وكاين تاني هادي باش نختم بها، هادي c'est ال parfum تاع Zara، خا طاحت ليه. هذا اللي كانوا دايرين عليهم promotion eau de parfum تاع Zara، يجو زوج. هذا شريتو 3000، non كانوا بلا promotion، شريتهم 2500 كي كانوا في centre commercial Gardenia و Orchid. Donc voilà، شوفوا كاين deux flacons هنايا هايليك. وفيهم يعني استنى نقول لكم شحال ترفد هاد القرعه. يا ربي يا ربي وين نصيبها مكتوبه؟ هاي تبان لي l'essentiel تكون واحد 75. انا هادي c'est ma préférée هادي. D'ailleurs شوفوا راني درت منها، درت بزاف بزاف بنينه هادي، واسمها غاردينيا. نقول لكم شحال فيها، est-ce que مانيش نشوف، لازم نقرا في القرعه. معليش ديتكم معايا. Oui هاي اللي كاين مكتوبه وانا نحوس عليها ailleurs. شوفوا deux flacons كل واحد فيه 100 ml، يعني avec ce prix. وشوفوا هادوما في زوج sucrés، c'est des parfums تاع الصيف، حاجه خفيفه et tout. المهم حبيباتي هذه كانت la vidéo تاع اليوم، وهادو كانوا les achats تاوعي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. Bien sûr je vais essayer ندير لكم une vidéo وين نجرب les produits et tout، ندير لكم les produits top et flop، اللي عجبوني اللي ما عجبونيش، اللي vraiment يستاهلوا هذاك ال prix وانكم تشروهم ولا لا لا. كيما هذه مثلا جربتها خطره واحده عجبتني، ما تستناوش حتى ندير لكم فيديو، من دوكي لاصتوها شروها ما تراطيوش. Donc voilà، ان شاء الله تكون فيديو تاع اليوم عجبتكم، كنت خفيفه عليكم. تهلاو لي في روحتكم بزاف بزاف، ما تنساوليش le j'aime، جمجمولي جمجمولي، وديروا لي les commentaires شابين كيما نتوما. بالنسبه للجدد نقول لهم مرحبا بكم معنا، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو الجاي. Bisous، سلام.